هي الطيبة ضعف ولا قوة؟ عمرك شفت أب أو أم بيقولوا لابنهم لو أنت فضلت كده الطيبة اللي أنت فيها دي الناس هتاكلك، لازم تبقى شرس شوية، لازم تبقى واعي أكتر من كده، لازم لما حد ضربك اضربه، لو حد تعبك اتعبه، لو حد مش عارف، ونفضل ندي نصايح بالشكل ده على إنه الطيبة دي ضعيف وحقه مهضوم. بس على فكرة ده مش حقيقي. الطيب ده بيبقى ممكن وعيه أعلى بكتير من كل الناس اللي حواليه، بيكون عنده emotional intelligence أو ذكاء عاطفي، بيعرف يحدد الأمور كويس جدا، رياكشناته أسهل وأفضل وأقل من ناس تانية كتير، معناه أنه هو متزن نفسيا بشكل كويس جدا، بيتحكم في مشاعره كويس، ما بيشتغلش بالصوت العالي، ما عندوش مشاكل نفسية، ما عندوش إحباطات سابقة، فهو عشان كده طيب، عشان ما عندوش كلاكيع. فأنت لما تشوف واحد تاني شرس وعمال يخبط في الناس اللي حواليه يمين وشمال، ده مش معناه انه ده النسخة الافضل في الحياة. النسخة دي بتبقى كويسة لبعض الوقت، بس بعد شوية وقت بيبقى عنده امراض نفسية كتير، بيبقى عنده مشاكل صحية كتير، لانه طول الوقت صوته عالي وطول الوقت شايل الدنيا كلها فوق دماغه. ويا سيدي لو انت طيب وحد استغلك ما تزعلش، انت جالك كورس مجاني ببلاش، حد علمك ان انت ما تبقاش طيب بزيادة، او انت ما تتساهلش مع كل الناس بنفس الدرجة. يعني خلي طيبتك كده زي المية، لينة من بره بس تقدر تفتت الصخر، زي الوردة شكلها حلو بس عندها شوك. فخلي طيبتك دايما في محلها عشان محدش يستغلك جامد. بس كده.